السلام عليكم. وعليكم السلام عيني. زحمه، هاي اول مرة اطلب منكم، شنو اطيب شيء اقدر اطلبه؟ بنيه وما فاتحين مشروع طبخ من البيت وخابروني وطلبوا دعم، تعالوا خلينا نطلب منها ونجرب اكلها. اكثر شيء ينطلب عندنا الاجنحة بالافطر. شنو بعد؟ شنو الشيء الثاني اريد اطلب وياه؟ اذا طلبت كبسة ويا الاجنحة بالافطار يجيك الحلا مجاني. تمام، دزي لي هذا ال order. هسه وصل الاكل، تعالوا خلينا نجرب ونشوف. سرعة التوصيل والتغليف 10 من 10. هاي الكبسه رجلها قلب، واحد، اثنين، ثلاث، يجي وياها اثنين مكدوس. كلش تعجبني الكبسه اللي يكون تمنها رطب وبخيط تعجين. الاجنحة بالفطر يجي وياها هذا التمن، يجي وياها هاي الصلصه مال الفطر. هاي الأجنحة ويا هاي الصلصة موضوع ثاني أنصحكم به. ال box الثالث كيكة التمر، واللي المفروض تجي هدية على الأوردرين اللي طلبناهم. الأكل كلش طيب وعاشت ايديهم، اطلبوا منهم وجربوهم، وإذا ما قدرتوا تطلبون سوي like و share للفيديو، بلكي غيرك يقدر يطلب منهم وانت تحصل الأجر والثواب. تقدرون تتواصلون وياهم عن طريق هذا الرقم، والتوصيل موجود لكل بغداد. هذا الأكل احنا طالبيه ودافعين فلوسه، إذا تعرفون شخص عنده مشروع مفيد ومحتاج دعم سووا له mention واحنا إن شاء الله ندعمه.